لسحر فيفا قلوب العشق تنقادي، توجع بسحر الحسن لكن تداويبه، أشوف هوا تذكر فرحة عيادي وقت الصبايا لهذا الحسن تغريبة. في وصف فيفا معاني وسط الأمجاد، شموخها فيه معنى العز والهيبة، ملبوسها سندس من عهد الأجداد، أخضر جديد على دنيا تباهيبة، أشجارها بالجمع ما تم بتحادي، حتى التمام الشجر حسن تباريبة، والعشب ناصر خضاره والزهر نادي، تهب الأنسام وتوديه وتجيبه، والسحب تحجب شعاع الشمس بعنادي، وش لوني يبلغ مكان السحب تلويبه، ديرة لها فالسماء بارد ورعادي، ينثر عليها المزن تشرب وترويبه، مناخها معتدل وجوها هادي، على مدار السنة تبرى من الريبة، والجو عقبال مطار للهم طرادي، دكتور علم النفس للناس يصيبه، غيمور ذو ضباب الرايح وغادي، وشلال مجراه فوق الصخر يجريبه، الغيب يكسي الجبال والسيل فالوادي، جو انطلق غير ذاك الجو ماليبه، جو معطر بعطر الشيح والكادي، وفيه زهر الخزام فايح طيبة، ويطرب النفس صوت البلبل الشادي، والسمع يله معاه والفكر يغديبه، الله جعل الجمال انواع واعداد، والقلب يهوى وبعض انواع تهويبه، كنت احسب ان الطبيعه حسنها عادي، وان الجمال اكثر صنعا وتركيبه، لا شك فيفا الجمال مصيف بلادي، عشقته ومن عشقته صرت اغنيبه، للحب في خافقي ترتيب وعدادي، سبحان من قام بإعدادة وتركيبة، فيفا هي الثالثة في داخل فوادي، وأم القرى الأولى والثانية طيبة، فيفا هي الثالثة في داخل فوادي، وما القرى